لواليشن الليلة تبا تدحم الميدان، علشان خاطر من به الزين ماريا، نغني الشروق ونكتب الشعر والالحان، نبارك ونرقص بالبيوت الحماسية، تثنى عروستنا من اللؤلؤ والمرجان، تبخطر بمشيتها العروس الحيوية، حفيدتها للنوماس والعزوة الشجعان، تفاخر تفاخر بنت ابو غالب طيرية، تفاخر تفاخر بنت ابو غالب طيرية. لواليشن الليلة تبي تدحم الميدان، علشان خاطر من به الزين مارية، نغني الشروق ونكتب الشعر والالحان، نبارك ونرقص بالبيوت الحماسية، تمشى الأميرة بالحلا باشة الغزلان، شروق العضلة بالوصوف الخيالية، 050 49 70 189 أو من خارج المملكة 00 966 50 49 70 189. تفاخر تفاخر بنت ابوها المطيرية، ابوك الشجاع مكرم الجار والضيفان، على العز دايم والنواميس طارية، تنام مسمعون ابوك له وجه حيلان، كسب والنعم والصيت والفزعه الحية، وعلشان امك نكتب الشعر والقفان، بطيب السجايا صيتها ما هو شوية، بطيب السجايا صيتها ما هو. للطلب والاستفسار من داخل المملكة 050 49 70 189 أو من خارج المملكة 00 966 50 49 70 189. يشهد التاريخ من ماضي الازمان، مواقفكم يا مطير ما هي بعادية، لواليشن الليلة تبي تدحم الميدان، علشان خاطر من به الزين مارية، نغني الشروق ونكتب الشعر والالحان، نبارك ونرقص بالبيوت الحماسية، تمشى الأميرة بالحلا باشة الغزلان، شروق العضلة 050 49 70 189 أو من خارج المملكة 00 966 50 49 70 189. تفاخر تفاخر بنت ابوها المطيرية، تفاخر تفاخر بنت ابوها المطيرية، ابوك الشجاع مكرم الجار والضيفان، على العز دايم والنواميس طارية، تنام مسمعون ابوك له وجه حيلان، كسب والنعم والصيت والفزعه الحية، وعلشان امك نكتب الشعر والقفان، بطيب السجايا صيتها ما هو شوية، بطيب السجايا صيتها ما هو شوية، لها سيرة عطرك ما الورد. للطلب والاستفسار من داخل المملكة 050 49 70 189 أو من خارج المملكة 00 966 50 49 70 189.